monde, je suis très content de vous recevoir aujourd'hui في هذه لاشين ديالي apprendre facilement le français. اليوم ان شاء الله نتمنى تكونوا كلشي بخير كلشي صافا جيسبر كو زالي بيان. لو كور ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون تري انتريسون بالنسبه للناس اللي باغيين يتعلموا اللغه الفرنسيه في الاصل في لاباز. فالاساس نتاع اللغه الفرنسيه هو هذا الشيء اللي ان شاء الله غادي تشوفوه في لاشين ديزورمي يعني من ابتداء من الان، وغادي يكون ان شاء الله كيخص جميع المستويات. وهذا سواء بالنسبه للناس اللي كيستعملوا في الحياه الدراسيه ديالهم سواء التلاميذ ولا ولا بالنسبه للناس اللي كيستعملوا اللغه الفرنسيه في حياتها الخاصه كتعلم من اهداف خاصه. فمرحبا بالجميع ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الكور كي تري انتريسون كما قلت لكم، واحد الكور اللي مهم جدا في الاساس نتاع اللغه الفرنسيه هو لو فيرب. لو فيرب هاد لو فيرب بزاف الناس كنسولوهم كنتلاقاهم كنقول مودي كاسكو سافو دير ان فيرب، واش كيعني ان فيرب، شنو هو لو فيرب، منين جات هاد الفيرب؟ كيقول لك هو الفعل في اللغه العربيه. اييه صحيحه سي كوريكت الفعل، ولكن عطونا تعريف نتاع الفعل، عطونا شنو هو المعنى الحقيقي نتاع الفعل، عطونا يعني الوظيفه نتاع الفعل في الجمله، عطونا الاهميه نتاع هذا الفعل هذا، عطونا الانواع ديال الفعل اللي ممكن يكونوا هكا باش نكونوا عارفين لو سونس نتاع الفعل، وعطونا دي زيكزامبل، عطونا امثله باش نفهموا. فوالا دونك جو كومونس لو كور دوجوردي ان شاء الله على لو فيرب. وشنو هو لو فيرب؟ فعل. الفعل في اللغه الفرنسيه هو غادي نعطي لا ديفينيسيون التعريف باللغه الفرنسيه وغادي نشرح باللغه العربيه. الوغ بالنسبه لو فيرب هو ان مو variable. حبس ان مو variable هو كلمة، الفعل هو كلمة متغيرة. شوف متغيرة هي شي حاجة اللي كتبدل على حسب لي برونون بيرسونيل سوجي، على حسب الضمائر. إلا قلت أنا مثلا في اللغة العربية أنا ذهبت في الماضي ياك ذهبت، شوف إلا رجعتها للحاضر ولا للمضارع كنقولوا أنا أذهب، انت تذهب. دونك يتحول ما كيبقاش بنفس الشكل نتاع الفيرب اللي كان في الباسي ذهب، كتولي يذهب. هذا هو التغيير اللي كاين حتى في اللغه الفرنسيه كيف ما جميع اللغات. الوغ هو ان مو كلمه فاريابل متغير. زيد صافي نو باقي متغيره ياك. هو سي ان مو اللي principal. C'est un mot principal dans une phrase verbale. وكلمة أساسية رئيسية فين؟ الجملة الفعلية، ماشي الاسمية، حيت الاسمية ما فيهاش الفعل. الجملة الفعلية، الفعل ضروري في الجملة الفعلية. باش سميناها أصلا جملة فعلية حيت فيها فعل. مفهومة؟ دابا غادي نعطيكم واحد كيف ما في أي لغة، لأن الفعل راه موجود في أي لغة بيان سور. غادي نعطيكم دي فيرب، ما غاديش نحدد دونك بطريقه عشوائيه لانه حنا باغيين نعرفوا الفيرب، ما يهمناش فين كاين هذا الفيرب هذا. شوف نعطيكم مثلا لو فيرب الي، ذهب، arriver وصل جاء، داكوغ. entrer دخل، sortir خرج. مثلا douter شك، مثلا se lever استيقظ نهض، se lever se laver غسل اغتسل، داكوغ. نديرو مثلا paraître ظهر، devenir اصبح او صار، pouvoir استطاع، pouvoir مثلا rougir احمر، ولا مثلا كاين بزاف dormir نام، aimer احب يحب من amour يعني الحب، trouver وجد يجد، بزاف هي بوكو دو فيرب. دابا بعد ما عرفنا هاد لي زيكزومبل تاع الافعال غادي نعطيكم جوج نتاع كنفرقوا بين جوج الانواع نتاع لي فيرب. شنو هما جوج الانواع ديال لي فيرب؟ عندنا النوع الاول هما لي فيرب داكسيون، بالعربيه افعال الحركه، اكسيون فيهم الحركه، داكوغ، يعني اللي كيعبروا على الحركه دارها الشخص ولات دارت ليه. بجوج نعطيكم لا ديفينيسيون تاعها بالفرنسيه. لي فيرب داكسيون، اسمع مزيان. Les verbes d'action, ce sont les verbes
qui exprime une action qui est faite ou subie par le sujet. العربية الحركة هما الأفعال اللي كيعبروا لنا على واحد لاكسيون، واحد الحدث، حركة دارها شكون؟ دارها الفاعل. يعني الفاعل هو اللي يقوم بالفعل، ياك؟ أو ولات دارت ليه، يعني تلقاها الفاعل. يعني بغا نقولوا دارت ليه ولكن تلقاها، سوبي، يعني صرات له. نعطيكم مثال على لي فيرب داكسيون. جو لي ان رومون، أنا أقرأ كتابا ولا مؤلفا ولا شعر. لو سوجي شكون هو؟ هو الفاعل. الفاعل في هذه الجملة شكون هو؟ أنا، موا، جو. شنو هو الفعل في هذه الجملة؟ هو لي، غنصرفها. دونك الانفينيتيف ديالها الأصل ديالها هو ليغ، لو رومون. أنا اللي كنقرا، دونك أنا اللي كنقوم بالحركة، القراءة، بعملية القراءة. هذه أنا درت لها. نعطيكم ان اوتر اكزومبل اللي فيه سوبي باغ لو سوجي، بحال مثلا l'arbre, الشجرة، est tombé. verbe tomber. l'arbre est tombé. يقدر الريح طيح الشجرة، يقدر شي حاجة دفعتها، يقدر. دونك l'arbre est tombé، الشجرة. والشجرة هي اللي طيحت شي حاجة، هي اللي دارت شي حاجة؟ نو، ما دارت والو، الشجرة طاحت. دوزو للنوع الثاني تاع لي فيرب اللي هو لي فيرب ديتا. هادو كيعجبوني لي فيرب ديتا. علاش؟ حيت هما قلالين، ياك؟ كاينين ولكن قلالين وهما ساهلين حتى للحفاظة وبزاف. داكور. لي فيرب ديتا سو سون لي فيرب كي ديكريف، ياك؟ شنو كيوصفوا لنا؟ ليطا، الحالة ديال من؟ تاع لو سوجي. Alors les verbes d'état, ce sont les verbes qui décrivent l'état dans lequel se trouve le sujet. نعطيك exemple. مثلا أحمد، ولا نشوفو شي سمية أخرى، مثلا آية. مثلا آية هي لو سوجي، نزيد لها لو فيرب ديتا est اللي هي لو فيرب être في الأصل ديالو. malade، آية est malade. دونك الحالة اللي راه فيها آية هي malade، elle est malade. داكور. باش عرفتها أنا اللي خولني نعرفها هو هذاك لو فيرب ديتا malade. ما كاينش غير لو فيرب être اللي في لي فيرب ديتا، كاين واحد المجموعة ديال صحابو. غادي نعطيكم كلكو زان اللي أكثر استعمالا باش تعقلوا عليهم وتستعملوهم بطريقة سهلة. نعطي ان اوتر اكزومبل. il هو semble يبدو heureux. il semble heureux يعني هو يبدو فرح، باين عليه فرحة، باين عليه. نعطيكم ان اوتر اكزومبل. elle paraît joyeuse، باين عليها فرحانة. يعني elle paraît تظهر عليها الفرح ولا تظهر باين عليها فرحانة. الوغ نعطيكم دي زيكزومبل على لي فيرب ديتا. دونك le verbe être, le verbe sembler, le verbe paraître, le verbe rester, baqiya, le paraître ظهر، rester baqiya. Ou devenir صار أصبح، apparaître ظهر. عندي كذلك avoir l'air، يبدو حالته ديال شي حاجة، حالته يعني يبدو عليه. غادي نبقى ان شاء الله ندير في اخر كل درس غادي ندير اكزرسيس، تمرين، واللي غادي نتوما غادي تجاوبوا عليه في لي كومونتير ان شاء الله. وكل واحد وضعت له واحد لو كور تما، واحد جادور، يعني راه الاكزرسيس ديالك راه الاجوبه صحيحه ان شاء الله، باش غادي نكون تابعوا ان شاء الله في لاشين. فوالا لو كور دوجوردي سي تيرميني. فريمون نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الكور تاع لو فيرب اليوم، اللي هو فريمون انا بالنسبه لي مهم بزاف. شكرا بزاف للناس اللي ديجا متابوناو في لاشين، ونتمنى لاشين تبارطاجا باش الناس كاملين يستافدوا ان شاء الله من ليكو. غادي يكون بطريقه بسيطه، والحمد لله كاين ارتسامات جد ايجابيه من خلال يعني ردود افعال تاع الاشخاص اللي شافوا، اللي تفرجوا، اللي تابوناو. في الاخير انا كنشكركم جزيلا وكنتمنى لكم بون كوراج pour tout le monde, et je vous souhaite tout le bonheur, la joie et la réussite. Alors je vous laisse, merci et au revoir.